السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية وتكونوا بخير. جماعة، اليوم غادي الحاجة الاولى اللي نبدا لكم بها هي خاصكم تدعموني بال j'aime تاعكم وال commentaire وال partage، ولا ماش دخل يوتيوب يدخل يدير مطبخ شيماء، راه باينين les vidéos تاوعي و la voix تاعي، يدخل يدعمني بالاضافة وتفعيل الجرس وال partage. المهم جماعة، اليوم راني جايبه وصفه رائعة اللي هي المحاجب تاع الكوشة، خفاف وظراف ويجوا رائعين. نبدو بسم الله على بركة الله. درت 2 غرفيات ونص تاع غرف 2 غرفيات ونص عفوا تاع فرينه. كيما راكم تشوفوا، احنا كنا غير ثلاثة في الدار، ما بغيتش نكثر، درت هاد الكمية، واللي يبغي يضاعف يضاعف. المهم درت 2 غرفيات ونص تاع فرينه، وزدت عليهم نص تاع خميره كيميائية، ودرت عليهم شوية تاع ملح فقط، ما تزيديش حاجة فوقهم. عجنيهم غير واحد شوية، ماشي كيما المحاجب والمسمن اللي كنا موالف نديروهم تعجني حتى يديك يوجعوك. غير خلطيها مليح ومن بعدها حطيها في ال potager تاعك ولا الطابله اللي تخدمي فيها ولا essentiel، وضربيها غير واحد شوية قد ما تحسيها باللي تلايمت. هذا ما كان، ما تعيي روحك سيدتي ما والو. عارفين يحسن العون، الشقا راه كاتلنا، الله يجيب الخير. شيرات، صلوا على النبي، صلوا على النبي. والله عن تجربة، الصلاة على النبي يعني تفرج عليك شحال من كربة وتجذب لك الرزق، ما تنساوش صلي على النبي. المهم درت لها شوية تاع زيت وقسمتهم كويرات صغار، كريات صغيرة كما راكم تشوفوا، وغطيتها وخليتها ترتاح شوية. ومن بعدها رحت وجدت la farce تاعي. la farce تاعك اللي كان عندك ديريه، انا كان عندي شوية تاع كفته تاع دجاج وحبه تاع فلفله وشوية تاع زيتون تاع مرقه، قطعته، درت لهم التوابل وقليتهم. والكفته طبعا زدت معاها البصل والثوم وخليتهم على جهة. وكان عندي الفرماج. من بعدها وليت سرحت، انا رحت direct، ما وريتكمش كيفاش وجدت الزيت تاعي. هذاك الزيت ديري شوية تاع زبدة ذوبيها وديري معاها شوية تاع زيت نص نص، وديري 3 مغارف تاع سميد رطب. attention ديرو خشين parce que الحبة تبقى تتقطع لك، ديريه رقيق. وبدي تسرحي في العجينة تاعك كيما الطريقة اللي راني نخدم بيها. سرحيه مليح ومن بعديها ديري هذاك الخليط. هذاك الخليط هو اللي يخلي لك الورقة من بعدها المحاجب كي طيبيهم وكاع يجو مورقين. هذاك السميد مع الزبدة وكاع يخليهم مورقين ويجو خفاف وهشاش. l'essentiel تبغي تصغري الحبه، انا هنا كبرتهم شوية، جاوني كيما les soufflés ولا كيما راك تشوفوا. تقدري تصغريها ديريها كيما الحبة تاع البوراك ديريها، تبغي تكبريها تاني اكثر كبريها اكثر، شوفي نتيا ولا. المهم تحطي la farce تاعك كيما راني ندير بهذا الطريقة باش ما تتقطعلكش وما يخرجلكش منه ومنه. والفرماج اللي كان عندك، كان عندك fromage râpé ديري، كان عندك فرماج تاع البيدو ديري. انا كان عندي هذا تاع الحب، قسمته بين زوج، حطيت نص منه ونص منه. تجيبي الطرف هذاك اللي منيه منه وتعاودي تجيبي الطرف اللي منه تاني وتلوي. يعني بغيت نخدم معكم شحال من حبه باش تشوفوا الطريقة كيفاش تسرحيه. يعني هو نفس الطريقة تاع المسمن وتاع المحاجب، ولكن هذه في الليه تختلف. voilà كيما هاك. المهم والبنة بلا ما نحكي، الفيديو هو اللي يهدر. ما شاء الله البنة جاتني روعة. شوفي كيفاش تجبدي جهة اللي منيه. فوق الخليط وجهة اللي منا وتلوي، يعني نفس الطريقة تاع الملوي. شو هنايا في هاد العجينة خاصك تلويها بزاف باش ما تجيكش خشينه. راني كملت ال plat تاعي ودهنته من الفوق شوية تاع زيت، طبعا كنت دهنه ال plat تاعي ودرتهم في ال four حوالي نص ساعة. كي بغاو يطيبوا دخلهم الطياب غاية وحسيتهم بلي غادي يحمروا، زدت حبه تاع بيض بنسيت من الفوق بالبيض، وهذه هي النتيجة. شوفوا كيفاش خرجوا محمرين ويشهوا ما شاء الله. شوفي جات الحبة مورقه. ومع البنه تاع الفرماج والكفته والفلفله وكاع، شوفوا كيفاش جات مورقه. شوفوا يعني ما شاء الله ما شاء الله، الروعة روعه روعه كاع، surtout في البنه. سمحوا لي شيرات راني نغلط في الهضرة parce que راني شوية مبريسيه، معليش l'essentiel تكونوا فهمتوا الوصفة، ونتمنى ان شاء الله تجربوها. راهي شابه بزاف، جربوها وخفيفة وظريفه وما تشدش الوقت بزاف.